بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ورواه الحاكم في المستدرك والبيهقي في شعب الإيمان. أيها السادة، موضوعنا اليوم كما قدم أمامكم أننا إن شاء الله عز وجل سنتكلم حول شيئين مهمين في تعليم اللغة العربية. فالشيء الأول تسهيل اللغة العربية، والشيء الثاني تحبيب اللغة العربية. والآية التي تلوت أمامكم تدل على هذا الأمر، أي على تيسير اللغة العربية، والحديث يدل على تحبيب اللغة العربية. فالإنسان حينما يبدأ أي عمل فهو يذكر خصائصه وميزاته وما يتعلق به من التفصيلات التي تشجع على السامع ليلفت نظره والتفاته إلى ذلك الشيء. على سبيل المثال، نحن نذهب إلى الدكان لشراء أي شيء، فصاحب الدكان هو يقدم أمامنا أشياء كثيرة ويبين خصائص تلك الأشياء كذلك، حتى نستطيع أن نميز بين الأشياء ونختار أي واحد منها. وهذا هو الاختيار الذي يوجد في كل شيء. حتى لو نفكر في خلق الله عز وجل فنرى أن الله تبارك وتعالى أيضا أجرى هذه السنة في هذا العالم. ولذلك يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: وربك يخلق ما يشاء ويختار. وهذا الاختيار موجود في كل شيء. في الأرض فضل الله أرض الحرمين على سائر الأرض، أو في الشهور فضل الله شهر رمضان على سائر الشهور، أو في الأيام فضل الله يوم الجمعة على سائر الأيام، وما إلى ذلك في الرسل وفي الكتب السماوية. حتى هذا الاختيار موجود في اللغات والألسنة كذلك. والله تبارك وتعالى قد ذكر: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. أي هذه اللغات والألسنة آية من الله عز وجل. ولا شك أن هذه اللغات كلها من الله عز وجل، ولكن الله تبارك وتعالى فضل اللغة العربية على سائر اللغات. ويمكننا أن نذكر خصائص اللغة في تحبيب اللغة العربية. نذكر خصائص اللغة في تحبيب اللغة العربية. أي على سبيل المثال يمكننا أن نقول: لو تكن هنا أي لغة أخرى أعظم وأكبر وأسمى وأجل من اللغة العربية فالله تبارك وتعالى يختار تلك اللغة. ولكن الله تبارك وتعالى اختار اللغة العربية، فمعنى ذلك أنها أعظم اللغات وأفضل اللغات وأسمى اللغات وأجل اللغات. ولم يكتفي فقط باختيار هذه اللغة، بل ذكر الله تبارك وتعالى هذه اللغة في القرآن الكريم إجلالا وتعظيما.
وليس مرة واحدة أو مرتين أو 3 مرات، بل أكثر من 10 مرات. ولو نفكر في الآيات التي ورد فيها ذكر اللغة العربية واللسان العربي، فنرى هناك شيئا عجيبا. نرى في الآيات التي ورد فيها ذكر اللغة العربية نرى شيئا عجيبا، أن الله تبارك وتعالى كلما ذكر اللغة العربية أو اللسان العربي فأتى بلفظ يدل على سهولة اللغة العربية وبيانها وتبيينها. في أي آية لو نفكر فنرى هذا الشيء، أن الله تبارك وتعالى كلما ذكر اللغة العربية واللسان العربي فأتى بلفظ يدل على التوضيح والتبيين والبيان والتيسير والسهولة. فعلى سبيل المثال الله تبارك وتعالى يقول في سورة النحل: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. فهنا كان كافيا أن يذكر لسان عربي، فالمقصود كان واضحا، ولكن أتى بلفظ مبين ليدل على أن هذا اللسان مبين واضح لا يحتاج إلى التبيين بعد. وكذلك في سورة الشعراء: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وكذلك في سورة يوسف: ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا، كان كافيا لعلكم تعقلون. فهكذا في كل آية لو نفكر ونتدبر فنرى هذا الشيء واضحا جليا. والله تبارك وتعالى حينما يذكر أي شيء بهذا الاهتمام وبهذه العناية والرعاية، فالنبي صلى الله عليه وسلم كان أشد اهتماما بكل ما ذكره الله تبارك وتعالى بالاهتمام. ولذلك هذا الحديث وما إلى ذلك من الأحاديث الأخرى التي ندرسها أو نذكرها في فضائل اللغة العربية، وإن كانت معظمها ليست على المراتب الرفيعة من الأحاديث من الصحة، ولكن مع ذلك لها أهمية، خاصة في باب الفضائل كما نعرف جيدا. فالآية تدل على تيسير اللغة العربية، والحديث يدل على تحبيب اللغة العربية، حتى قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: أحب العرب ل3 لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي. وكذلك هناك حديث في رواية رواها أبو سعيد الخدري رضي الله عنه: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، وأنا أعرب العرب، أي أنا أفصح العرب، ولدتني قريش ونشأت في بني سعد بن بكر. وبعد ذلك قال: فأنا يأتيني اللحن. لنفكر في هذا الحديث فنرى أن النبي صلى الله عليه وسلم حينما اعترض عليه أي واحد من الكفار أن في لسانه لحن أو في لغته خطأ، فقال: أنا النبي لا كذب. لماذا؟ وبعد ذلك ذكر أسباب فصاحته في اللغة العربية: أنا ابن عبد المطلب. ونحن نعرف جيدا أن لغة قريش كانت أفصح اللغات وأفصح اللهجات. وكذلك ولدتني قريش ونشأت في بني سعد بن بكر، وقبيلة سعد بن بكر كذلك كانت معروفة في الفصاحة والبيان. وفي الأخير قال: فأنا يأتيني اللحن، أي لا يمكن أن يكون هناك خطأ أو زلل أو نقص في كلامي وفي بياني. حتى النبي صلى الله عليه وسلم مرة سمع صحابيا من أصحابه أو رجلا من رجاله هو يلحن في كلامه ويخطئ في كلامه، فقال لأصحابه: أرشدوا أخاكم فقد ضل. أرشدوا أخاكم فقد ضل. فمن هنا نعرف كيف كان اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم باللغة العربية. والصحابة
كانوا أشد اتباعا للنبي صلى الله عليه وسلم في كل عمل من أعماله. ولذلك قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وكذلك نحن نقرأ في كتاب فقه اللغة للإمام أبي منصور عبد الملك بن محمد إسماعيل الثعالبي، هو يقول: من أحب الله تعالى أحب رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، ومن أحب الرسول العربي أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية التي نزل بها أفضل الكتب على أفضل العجم والعرب. ومن أحب العربية، مقتضى حب العربية ماذا؟ ومن أحب العربية عني بها وثابر عليها وصرف همته إليها. ومن هداه الله للإسلام وشرح صدره للإيمان أو آتاه حسن سريرة فيه اعتقد أن محمدا صلى الله عليه وسلم خير الرسل، والإسلام خير الملل، والعرب خير الأمم، والعربية خير اللغات والألسنة. والإقبال على تفهمها من الديانة، الإقبال والتوجه والالتفات إلى تفهمها من الديانة. لماذا؟ إذ هي أداة العلم، إذ هي أداة أي ذريعة، وسيلة للعلم ومفتاح التفقه في الدين. وبعد ذلك هو يقول: وسبب إصلاح المعاش والمعاد، وسبب إصلاح المعاش والمعاد، وما إلى ذلك من الأقوال الكثيرة. كذلك هناك قول آخر: تعلموا العربية لعمر بن الخطاب رضي الله عنه فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. وأقوال كثيرة هناك، حتى قال أبو نواس: الشره في الطعام دناءة وفي الأدب مروءة. الشره أي الحرص في الطعام دناءة وفي الأدب مروءة. وقال الإمام الشاه ولي الله الدهلوي: السعيد منا من حصلت له مشاركة في لسان العرب. السعيد منا من حصلت له مشاركة بأي طريقة وبأي ذريعة وبأي وسيلة ففي لسان العرب فهو السعيد وله السعادة. وما إلى ذلك. وقال أعرابي حينما رأى الناس يلحنون: يا عجبا كيف تلحنون وترزقون. الأعرابي وقال: يا عجبا كيف تلحنون وترزقون. فهذه بعض الآيات في فضائل اللغة العربية، وكذلك الأحاديث وأقوال الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من العلماء وكذلك الأدباء. فهنا أرى من المناسب أن أبين أمامكم بالإيجاز بعض الخصائص للغة العربية. الله تبارك وتعالى حينما اختار اللغة العربية لكلامه العظيم فزودها بخصائص متعددة ومزايا عديدة، ومن تلك الخصائص أنها أقدم اللغات، أي قدم العربية. اللغة العربية أقدم اللغات، لأنه لا توجد هنا أي لغة أخرى مستخدمة على وجه الأرض في هذا الوقت تستخدم أقدم من اللغة العربية، فهذا أقدم اللغات. وكذلك الشيء الثاني: اللغة العربية لغة السعة والمرونة، لغة السعة والمرونة. ويكفي لهذا أن نرى إلى عدد الألفاظ في اللغة العربية حتى نرى أن هناك السيف أو الحصان أو الجمل، هناك أكثر من 500 أو من 1000 لفظ يستعمل ويستخدم في اللغة العربية. وكذلك المرونة معناه اللطافة، أي معناه لا يمكننا أن نستخدم أي لفظ في مكان آخر، أي هناك السعة ولكن لكل لفظ مكان خاص، لكل لفظ مكان خاص، فلا يمكننا أن نقول المشي في مكان الهرب أو الهرب في مكان الفرار أو وما إلى ذلك. وكذلك الشيء الثالث الاشتقاق، هذا أيضا من خصائص اللغة العربية، الاشتقاق، أي معنى يمكننا أن نكون ألفاظ عديدة من لفظ واحد، وهذا العدد يصل إلى في بعض الأوقات يصل إلى 50 أو 100 أو أكثر من 100.
على سبيل المثال لفظ العلم، فالذي يعلمه هو عالم، والذي يتعلمه هو متعلم. نرى هذا الشيء في لغة أخرى، فالشيء الذي يعلمه في الأردية علم، لأنه ليست هناك موازنة بين اللغات التي خرجت من اللغة العربية. ومع ذلك لو فنرى هناك أن الذي يدرس فهو شاگرد، والذي يدرس هو أستاذ، والمكان الذي يدرس فيه هو مدرسة. أي معنى هناك، أو لو نفكر في اللغة الإنجليزية فنرى هذا الشيء واضحا، أن العلم هذا أو التعليم education، والعلم هذا knowledge، والذي يدرس هو teacher، والذي يدرس هو student. فلا علاقة بين أي لفظ من هذه الألفاظ المتعلقة بموضوع واحد، ولكن في اللغة العربية هناك علاقة. فهذا من تسهيل اللغة أيضا. لو يعرف الإنسان لفظا واحدا يستطيع أن يعرف ألفاظ كثيرة. ولذلك الذين يبحثون في القرآن الكريم ويعملون في مجال القرآن الكريم ولتفهيم القرآن الكريم، فهم بحثوا عن هذا، أن هناك عدد الألفاظ في القرآن الكريم، ولكن لو نخرج المكررات والمشتقات فتبقى 4000 لفظ فقط بعد حذف المكررات أو إخراج المكررات والمشتقات، فتبقى فقط 4000 لفظ. أي إنسان لو حفظ وعلم واطلع على معاني 4000 من الألفاظ فهو يستطيع أن يفهم القرآن الكريم. وهذا هو، ولقد يسرنا القرآن للذكر. وأقول للطلاب أن الذكر يمكن معناه الحفظ والفقه أو والعظة. الذكر في معنى الحفظ أيضا يستعمل، وفي معنى العظة والعبرة والنصيحة أيضا يستعمل. ولكن حينما نأخذ المراد هنا الحفظ، فالقرآن يكون محدودا للذين يحفظون القرآن الكريم. ولكن لو نأخذ هنا المراد بالذكر العظة والنصيحة، فالقرآن يكون عاما لكل فرد من أفراد البشرية، لكل فرد من أفراد البشرية. وكيف؟ ولذلك الله تبارك وتعالى حينما ذكر هذه الآية في سورة القمر فما ذكر مرة واحدة، ما ذكر مرة واحدة، بل ذكر لعله 6 مرات أو 7 مرات هذه الآية. ولقد يسرنا القرآن للذكر، ذكر الله تبارك وتعالى هذه الآية في سورة القمر 6 أو 7 مرات. فلذلك أقول للطلاب أنكم تدرسون الصفوف العربية 6 أو 7 سنوات، فالله تبارك وتعالى يذكركم في كل سنة ولقد يسرنا القرآن للذكر، ولقد يسرنا القرآن للذكر حتى تفهموا وتعلموا وتتيقنوا وتتيقنوا. فعامة هذه المشكلة التي تكون أي نواجه حينما نقول تعلموا العربية، فعامة الطلاب هم يظنون أن اللغة العربية صعبة، فكيف نتعلمها وكيف نتكلم بها؟ فعلينا أن نيسر اللغة العربية بهذه الأشياء. بعض منا أيضا مثلا أنا حينما أتلو القرآن وأقرأ القرآن فأتيقن وأظن أن اللغة العربية، وحينما أطالع كتبا أخرى عربية نعم فأتحسس كتابا التي فيه جمل وتعبيرات في ضوء كلمات القرآن وفي ضوء تعبيرات القرآن. أي نعم هذا موجود؟ موجود؟ نعم موجود، كتاب موجود هناك لطالب لمدرس يدرس في جامعة فلاح دارين، هو جمع التعبيرات التي توجد في القرآن الكريم. نعم ما شاء الله. وكتب أخرى كذلك يمكننا أن نستفيد في هذا المجال. بهذا الشيء ذكرت شيئا، لعلنا قرأنا ودرسنا وطالعنا كتاب تراشه للعلامة المفتي تقي العثماني حفظه الله ورعاه، وهو ذكر في ذلك الكتاب قصة عجيبة،
مع أن هناك كلام في تلك القصة في صحتها، ولكن مع ذلك هو ذكر أن عجوزة كانت جالسة بعد الفراغ من الحج، كانت جالسة على الطريق، فذهب عبد الله بن مبارك وسألها من أين تريدين؟ فهي بدأت تتكلم بالآيات القرآنية حتى الأخير. فأنا أذكر هذه القصة أيضا أمام الطلاب لنستفيد من هذه القصة في هذا المجال، في تحبيب اللغة العربية إلى الطلاب، وكذلك خاصة في تكوين البيئة. ما هو أثر البيئة على نفس الإنسان؟ أن عبد الله بن مبارك حينما رافق تلك المرأة في لحظات أو في بعض الساعات، وأخيرا حينما أوصلها إلى أسرتها، فقال عبد الله بن مبارك في عبارة القرآن في آخر الكلام قال: وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. فهذا تأثير البيئة. عبد الله بن مبارك سمع كلامها أنها تتكلم بالآيات القرآنية في كل كلام، فأخيرا هو أيضا تكلم بالآية القرآنية وقال: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وبعد هناك المزية الرابعة مزية المترادفات. هذا أيضا يمكننا أن نبين أمام الطلاب كيف ألفاظ مختلفة لحالات مختلفة. على سبيل المثال الظمأ، الصدى، الأوام، الهيام، كلمات تدل على العطش، ولكن هناك فرق في استخدامها. وكذلك في تلك القصة أن العجوز قال أبناؤها إنها لم تتكلم منذ 40 سنة. أي نعم إلا بألفاظ القرآن والآيات القرآنية منذ 40 سنة. فهذه الأشياء إن شاء الله ترغبنا وتشجعنا، وإن شاء الله تكون مشجعة لنا. وبعد ذلك كذلك هناك الجمع بين الضدين. هذا أيضا من خصائص اللغة العربية، الجمع بين الضدين. هذا المثال واضح أمامنا، لفظ التعزير للعقاب والتنكير، وكذلك للتأييد والنصر وذلك. أي نعم. وكذلك تفرد العربية ببعض الحروف الخاصة، ومنها حرف الضاد، ولذلك من أسماء اللغة العربية لغة الضاد. والسبب في ذلك أن العرب هم يظنون ويعتقدون أن مخرج الضاد لا يمكن إخراجه إلا للعرب. ولذلك نرى في كثير من الأوقات المقرئون من بلادنا الهندية هم بعدما يتبرعون ويتمهرون في القراءات ويذهبون إلى البلاد العربية ويبدأون التلاوة والقراءة، فالسامع من العرب هو ينتظر حتى يصل إلى غير المغضوب عليهم ولا الضالين، فيعرف أنه عربي أو عجمي. ولذلك لما عجز البريلية من نطق الضاد، أي نعم، إنهم بدأوا يقولون الضاد والضالين. أي نعم. والشيء العجيب أن مخرج الضاد في الأردية يمكن، لأن الأردية مستخرجة أو خرجت من العربية، ولكن لو نفكر في اللغة الإنجليزية فنرى أن ليس هناك أي حرف يمكننا أن نضعه في مكان الضاد، ليس هنا أي حرف. ولذلك في البداية كانوا يكتبون بدي، رمضان، فحينما رأوا أن هذا ليس بصحيح فجعلوه زد فصار رمضان، هذا أيضا ليس بصحيح. فحينما عجزوا عن ذلك فجعلوه هنا TH، فهذا صار رمضان، فهذا أيضا ليس بصحيح. فجعلوا في الأخير في هذا الوقت هم يكتبون DH، فيمكن أن يصلوا إلى قريب ولكن ما وصلوا إلى ما هو الشيء الحقيقي، رمضان. فهذا أيضا يمكننا أن نفكر في هذا الشيء. وكذلك تميز العربية بدقة الفروق اللغوية، وهناك كتاب الفروق اللغوية اسمه الفروق اللغوية، كتاب معروف جدا. الفرق بين الحقيقة والحق، ما هي الحقيقة وما هو الحق، وبين الصفة والنعت
هنا موجودة هذه الأشياء. والآن نأتي إلى الشيء المهم، هو سهولة العربية قراءة وكتابة وفهما وتعلما. ويمكننا أن نرى من هذا الفيديو. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. عربی زبان بہت طاقتور زبان ہے لیکن سیکھنے کے لیے آسان بھی. میں یہاں پر عربی زبان کو انگلش، ہندی، تیلگو اور یونانی سے کمپیئر کروں گا، اور مجھے ساری لینگویجز پسند ہیں، سب اللہ کی زبانیں ہیں. تو لیتے ہیں ہم پہلے امپریشن کو، پہلے تاثر کو. جو بھی آپ زبان شروع کرتے ہیں سیکھنا تو اس کے حروف سے شروع کرتے ہیں. تو اب ہم کمپیئر کریں گے دوسری زبانوں کے حروف کو عربی زبان کے حرف سے. تو لیتے ہیں ہم انگلش کے لیٹر اے کو. کیسے لکھتے ہیں آپ؟ اے، ایک لائن، دوسری لائن اور تیسری لائن، یہ ہوا اے. ہندی میں آ لکھیں گے آپ آدھا سرکل، پھر آدھا سرکل، پھر ایک لائن، پھر ایک لائن، پھر ایک لائن، یہ ہوا آ. اور تیلگو میں ایک سرکل، پھر آدھا سرکل، پھر ایک سرکل، پھر ایک لائن، یہ ہوا آ تیلگو میں. اور یونانی میں، گریک میں لائن، پھر آدھا سرکل، پھر ایک لائن. اور عربک میں صرف ایک لائن. کون سی زبان آسان ہے؟ عربی. اب ہم حروف کی شکلوں کو لیتے ہیں. انگلش میں آپ کے لیے ہے 26 کیپیٹل لیٹرز اور 26 اسمال لیٹرز، یعنی تقریباً آپ کو 40 شیپ سیکھنے پڑیں گے. گریک میں بھی تقریباً 40، اور ہندی میں تقریباً 40 لیٹرز تو 46 ہیں. اور تیلگو میں جو کہ ایک فلاوری زبان ہے اس میں بھی تقریباً 40. اور عربی میں 29 نہیں، کیونکہ با تا ثا سیم شیپ ہے، جیم ہا خا سیم شکل ہے، دال اور دال سیم شکل ہے، صرف نقطہ کا فرق ہے. یعنی آپ کو صرف 20 اشکال سیکھنے پڑیں گے. تو کون سی زبان آسان ہے؟ عربی. اب لکھاوٹ کو لیتے ہیں ہم. ایک لفظ لیتے ہیں مسجد. انگلش میں کیسے لکھیں گے آپ؟ MASJID. ہندی میں مسجد، تیلگو میں مسجد، گریک میں مسجد. تقریباً ہر زبان میں آپ کو پورے لیٹرز لکھنے پڑیں گے. قبل اس کے کہ ہم کنٹینیو کریں، میں کہوں کہ میں عبدالعزیز ہوں، اور دوسری بار مجھے آپ دیکھنا چاہیں تو مجھے سر سے پیر تک دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف میرا چہرہ کافی ہے آپ کو جاننے کے لیے کہ میں عبدالعزیز ہوں. عربی زبان میں اسی اصول کو استعمال کیا گیا ہے. مثلا جب آپ کو مسجد لکھنا ہو تو آپ صرف میم کا چہرہ لیجئے، پھر سین کا چہرہ لیجئے، پھر جیم کا چہرہ لیجئے اور اس کو دال سے ملا لیجئے، مسجد. بتائیے دنیا کی مشہور زبانوں میں سے کون سی زبان ہے جو حروف کے چہروں کو استعمال کرتی ہے؟ عربی. تو عربی دلچسپ ہوئی نا. فهذا الشيء يمكننا أن نستفيد في هذا المجال أيضا، ونشاهد هذه الفيديوهات ونقدم إلى الطلاب كذلك. وعندنا ما شاء الله السبورات الإلكترونية أيضا نستفيد منها حق الاستفادة بهذه الطريقة. وبعد نتقدم. العربية لغة ناضجة. العربية لغة ناضجة، بمعنى كما الثمر حينما يكون ناضجا فنأكله من أين نشاء، فكذلك العربية لغة ناضجة أي معنى كاملة. وهنا ذكر مثالا يمكننا أن نستفيد في هذا الأمر، أي يمكننا أن نقول أكل زيد طعاما. هذا إذن هذه جملة صحيحة. زيد أكل طعاما، صحيحة. طعاما أكل زيد. أكل زيد طعاما أكل زيد. نعم، طعاما أكل زيد. أي نعم. فهذه هذه الجمل الثلاثة كلها صحيحة في اللغة العربية، ولكن في اللغات الأخرى لا نستطيع أن نقول هكذا. وكذلك العربية لغة التغليب والالتفات. لغة التغليب والالتفات. والمثال من القرآن قال اذهب فمن تبعك منهم، فمن تبعك منهم، فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم. تبعك منهم، كان الكلام للغائب ثم تحول الكلام إلى المخاطب.
فهذا هذا الشيء يعد من بلاغة الكلام. وفي حينما نذهب إلى أرض لكناو فنرى هذا الشيء قليلا في اللغة الأردية كذلك. في بداية الأمر حينما سافرت إلى لكناو وتكلمت مع الرجل الذي كان يسكن هناك، فهو عرفني وقال आप कर्नाटक से हैं. فأولا تحيرت أنه هو يقول عني أو عن الآخر. هو كان يقول आप، أي نحن ماذا نقول؟ ये कर्नाटक से، ولكن بغاية من الاحترام هو لا يقول ये कर्नाटक से بل يقول आप कर्नाटक से. فهذه هي الأشياء. قد بقيت بعض الأشياء سنتكلم إن شاء الله لو وفقنا الله في الأيام القادمة. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.